عنك عنك انت يا حبيبي، انا هرص لك هدومك في الدولاب تاني. لا انا هعمل. وليه تتعب روحك؟ اوعى بس انت اوعى. قلت لك لا. جرايه ادهم، انت مخبي ايه في الشنطه مش عايزني اشوفه؟ انا مش عاوز اتعبك. لا يا حبيبي تعبك راحه. ايه ده؟ انت بتسرق اخوك يا ادهم؟ اللي بتقولي دخلت وبعدين ازاي هسرق بابا؟ من الفلوس بتاعته اللي هنا ولا هتعمل نفسك مش عارف؟ انا معرفش ان الفلوس ناقصت. امال الفلوس دي منين ان شاء الله؟ دي تبقى سرقت اخوك. انا مش حرام. استنى هنا، والله ما هسيبك غير لما تقر وتعترف وتقولي جبت الفلوس دي منين. ولو ما قلتش ابقى حرام صح؟ ملهاش حل تاني. لا ليها، اللي مديني الفلوس ما امني اني ما اقولش لحد. خلاص يبقى انا بقى هتصل ببابلو واقول له على اللي حصل وهو يبقى يجي يتصرف معاك. لا بلاش بابلو، دي يا واد ما تنطق، جبت الفلوس دي منين؟ دي فلوس ماما. بس تبقى خدتهم من الفلوس اللي انا شايلاهم في الصندره مش كده؟ ماما مش حلمي. بقول لك يا زينات، هاتي الفلوس دي احسن والله اغزك. لا يا ماما لا. استنى بس يا ولا، استنى لما نشوف هتعمل ايه بالسكينه اللي في ايدها دي. لو ابوكي دكر صحيح غزي عشان يبقى اخر يوم في عمرك. بقول لك ايه يا زينات، انا ما يهمنيش حاجه في الدنيا دي بعد الفلوس. انت فاكره يخاف من بابلو؟ دي فلوسي يا بنت، ما تبقيش حراميه وبكحة. دي فلوس بابلو وانت اعترتي فيها. والله العظيم ما اعرف ان بابلو سايب فلوس في البيت اساسا، دي فلوسي انا. قالوا للحرامي يحلف قال جالك الفرج. فلوسك منين يا عن امك؟ ورثتيهم عن ابوكي اللي مات مش لاقي ياكل واتكفن صدقه؟ دي فلوس عبد السلام، انا اخدتهم من عبد السلام، تمن لون الفقر اللي عشتهم معاه. كلامك ده يا حبيبتي ما يخشش دماغ عيل صغير. يا بنت انت عايزه تستغفليني زي ما بتستغفلي الناس كلها؟ والله العظيم يا زينات دي فلوسي، دفعت تمنهم ذل وسنين من عمري عشتهم مع راجل مش طايقاه. طب بص روحي عدي فلوس بابلو، لو لقيتيهم ناقصين يبقى لي في الكلام. انا ما اعرفش فلوس بابلو كام، لما هو يجي بقى يبقى يعرف. وكمان هقول له انك رفعتي عليا السكينه. يا اختي قولوا اللي انت عايزاه، دي فلوسي حرام عليك يا زينات. قلت لك لما يجي بابلو. ايه